السلام عليكم متتبعي الغزالين ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي ظروف جيدة، ورمضان كريم دخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. واخا جات معطلة شوية صراحة، ما كانتش عندي كاع كانه ولا خاطر ولا باش نهز التليفون ونصور ولا ندير حتى شي حاجة، mais الحمد لله ازمة وغادي تفوت. اليوم اللي خرجت تصوروا معايا شي 10 ايام دابا، شي 10 ايام هادي ما خرجتش من الدار نهائيا، ما شفتش الزنقة كيفاش دايرة، mais الحمد لله اليوم قلت ضروري خاصني نخرج، ماشي حيت بغيت نخرج ولكن ضروري نخرج شي حوايج ما كاينش اللي يقضيهم ليا، خصني نخرج ليهم انا. من بعد ما مشيت la banque، من بعد ما مشيت قضيت شحال من غرض كان عندي، دزت باش ناخد الفولارات الجلالب. صراحة انا فولار كنديرو غير صباح العيد، هي كنصلي به وكنحيدو، يا ربي تسمح ليا ويا ربي تهديني. ودزت باش ناخد الفولارات ليا والوالدة، وانا كنفكر فين غناخد لها الفولار. تفكرت حسنه عند فولار سيداتي، صراحة عندها le choix بزاف les foulards. في طبيعة الخدمة ديالي location cachetes عادة تنخدم معاها هاد السيدة الله يعمرها دار، وما عمرها حشمتني مع les clientes اللي كنصيفط ليها. ما دايرينش الصراحة collaboration بيناتنا، ولكن بنادم كتعرف عنده la qualité و le choix والتعامل ديالو زوين، راه كتصيفط ليه الناس. هذا ما كان الصراحة عندها داكشي غزال، وتا les prix ما نعاودش لكم. صراحة حمقوني هاد les foulards، هاد ال carré انا ما تنديرش كاع ال foulard، وال carré ما تنديروش، تندير الشيلان. حتى الوالدة ديالي ما c'est pas son style، هذا ماشي le style ديالها، يعني ما غاديش دير لي هاد الفولارات، mais vraiment عجبوني بزاف البنات، حمقوني. هذا style تركي صراحة زويونين واعرين. كما قلت لكم جيت ناخذ الوالدة الفولار. هاد رمضان خدمت ليها بزز بزز، سوا ليا وسوا ليها بجوج بينا انا وياها، خدمنا جليلبات ديال برشمان. صراحة كما قلت لكم هاد العام الله يجعل فيها مغفرة للذنوب، مريضه عيانه ديال بصح، mais الحمد لله. après ان شاء الله غادي partager معكم اشنو بيا واشنو اللي دارني في خاطري لهاد الدرجة. شوفوا معايا هاد الزاز، ما نبارطاجيش معكم الطاقة السلبية هاد النهار هذا. شوفوا معايا هاد الزاز هذا اللي جابت حسنه، صراحة هاد les foulards واعرين واعرين واعرين. خديت هاد الجوج، جيت على فولارات جلال بس كنت واخده plusieurs choix. خديت lycra، lycra اللي كتصلح بعدا هذا يوميا، lycra اللي كتصلح. الوالدة خديت ليها châle lycra ب les strass. كندور تانية وكنرجع لهاد les foulards، حمقوني. وعندها حتى les bonnets، عندها بزاف ديال les choix، عندها les accessoires، عندها lycra ب les strass، عندها simple، عندها dégradé ديك اللي فيها deux couleurs. صراحة انا خديت من هاد le style هذا، خديت ليا انا في ال bleu marine وخديت الوالدة في البيج. هادو اللي خديت، وخديت هادوك الاخرين ديال المناسبات، لان مورا رمضان ان شاء الله كاينه واحد المناسبة غتمشي ليها الوالدة ديالي. انا باقي في الشك ان شاء الله، باقي ما عرفتش. هذا هو الفولار اللي خديت الوالدة، خديتو ليها في ال beige parce que الجلابه ديالها في البيج. ها هي جليليبه ديالها كما قلت لكم، خدمتها لها غير بالبرشمان هذا العام. الصراحة جات غزاله، جات فنه، لان مخدومة pièce غير باليد و الخدمة ديالها نقيقيه. وهذا خديت حتى هاد les foulards هادو عجبوني الصراحة. شفت واحد la cliente ديالي جات عندي ودايراه، صراحة شهاتني فيه. قلت لها فين خديتيه؟ قالت لي خديته في شين. صافي انا ما بغيتش نبقى نتسنى، هذا فاش جيت عند حسنه لقيتو خديته معايا. الصراحة كان هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، بارطاجيت معكم هاد الخريجه ديالي، بارطاجيت معكم هاد المحل الغزال اللي صراحة يستاهل انني بارطاجيه معكم. والصراحة فولار سيدتي راه غني عن التعريف، انا ديما هو الا اشارة لهاد المحل. اما السيدة معروفة بالخدمة ديالها ومعروفة بالتعامل ديالها ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديالي، ما تبخلوش عليا كالعادة ب les j'aime وال partage، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.